صباح الخير. النهارده فيديو جديد ان شاء الله من فندق كورال سي هوليداي. احنا دلوقتي في فندق كورال سي هوليداي ريزورت. هنخرج بقى دلوقتي نروح الاكوا بارك. طبعا زي ما قلت لكم قبل كده ان الاكوا مش هنا، الاكوا بره الفندق. بصوا احنا بنستخدم العربيات اللي بره دي، بتوصلنا هي اللي قدام الناحيه التانيه دي على طول. لو حابين تتمشوها عادي، لو معاكم شنطة معاكم أطفال بناخد العربية. معاكم أطفال أو كده بتاخدوها من الريسبشن هنا، بيبقى ليها مكتب مخصوص. بتقولوا انكم عايزين يودوكوا الأكوا يودوا. نركب بقى كده مع بعض. بعتذر معلش على صوتي، تعبانة شوية. فهنركب دلوقتي ونروح الأكوا مع بعض. متقلقيش يا كوكي. كده احنا نروح دلوقتي الأكوا، اوريكم بقى نصورها من جوه. ده كده الفندق من بره. لو حابين انكم طبعا تتمشوها زي ما قلت لكم تتمشوها عادي. الاكوا من 10 ل 5. هي الاكوا من 10 ل 5 ولا من 10 ل 4؟ من 10 ل 5. هي كده ده كله. بصوا الفندق ما شاء الله كبير ازاي. هي على طول في البوابه الاولانيه زي ما احنا كنا جايين صورتها لكم. حجزت في هوليداي، حجزت في اكوا بارك، لازم بتعدوا لها الشارع ده عشان تدخلوا. شكرا. كده احنا خرجنا من البوابه. بص اوريكم اهو. طبعا الفندق ووتر وورلد فيه انشاءات دلوقتي مش شغال. هو الفندق اللي جنب ده على طول اهو، اللي جنبيه على طول. حجزت في ريزورت، حجزت في كورال هوليداي ريزورت، او حجزت في كورال هوليداي اكوا بارك. هما الاثنين فندق واحد، والغرف والمطعم واحد. احنا كده الاكوا اهي، هنشوف بقى الدخول ليها. بس هنعدي الشارع. صباح الفل. حضرتك هتعدينا؟ طب والله كويس جدا. شكرا. ان شاء الله. الدخول من هنا. شكرا. شكرا، ربنا يخليك. يلا ولاد. كده احنا داخلين عند البوابه. اللي على فكره موقع الفندق في حته حيويه جدا. المنطقه اللي بره دي كلها فيها بازارات وفيها محلات وكافيهات، فيها حاجات كتير جدا. ان شاء الله هصورها لكم برضو بالليل. كده كده احنا دخلنا الاكوا. طبعا احنا جايين في الاول، لسه الساعه 10 بالظبط، يعني هي تقريبا لسه فاتحه. بعتذر لو التصوير مهزوز، يعني عشان طبعا زي ما انتم شايفين احنا ماشيين الارض مش مستوي قوي. بس اهي كده الدخول ليها. طبعا هنا زي ما انتم شايفين في اكوا كبيره، اللي هم دول هصورهم لكم طبعا من قريب. وفي الاكوا اللي هي الصغيره بتاعت الاطفال. وفي اللي هي ركوب الامواج برضو هنا حلو قوي، هوريها لكم بالتفصيل. هنا ما بتحتاجوش تاخدوا معاكم العوامات الكبيره. اهي دي ركوب الامواج، بس ليها طبعا وقت معين. لما تفتح بتبقى حلوه جدا. هوريها لكم وهي شغاله. هي دي. وهنا كده دخول الاكوا للاطفال. انا معايا الاطفال دلوقتي، فهنروح الاكوا الصغيره
نطلع بس اديكوا كده بس قبل ما تتزحم طبعا، فمش هعرف اجي اصور. اهي دي بصوا شكلها. وفي طبعا اللي هو الشط الصناعي برضه هنروح نصور عنده. نروح بقى كده الاكوا بتاعت الاطفال. وفي طبعا النهر هنا مواعيده ايه شغاله؟ النهر هنا مواعيده شغاله؟ لا من 10 ل 12 و 3 و 5. من 10 ل 12 من 3 ل 5. طب هي بيشتغل المركب بتاخد اتنين بس؟ اتنين بس. اطفال ولا كبار عادي؟ ومثلا اطفال ماشي ممكن ينزلوا عادي. الطول بتاعها قد ايه؟ متر و10. متر و10. طب شكرا. هنروح اكل الاطفال اول وبعدين نيجي. هاخد لكم برضو جوله فيه بس مش دلوقتي، الدنيا حر. ممكن ناخده من 3 ل 5. الميعاد ده حلو، بيلفوا بيكوا حوالين الاكوا كلها. وشايفين المنظر كده. الشط الصناعي هو شغال، اللي هو الامواج امواج صناعيه. هي دي اطول اطفال. طيب ودي برضو اكوا صغنونه للاطفال هما سن سنتين، من سنتين ل6 حاجه كده. هوريها لكم. نروح وبعدين نيجي للامواج الصناعيه. اهي شكلها. مسافتها صغنونه خالص عشان لو معاكم اطفال او بيبيهات تقدروا انكم انتوا تلعبوهم من غير ما تبقوا قلقانين عليهم. عندك بقى شوف انا بحبه جدا بصراحه، حلو قوي وامان على الاطفال اللي هم مثلا خايفين ان هم ينزلوا البحر او كده. الامواج هنا موجوده وقدام عليك. اهو جميل. واتصورت لكم قبل كده برضو في فندق هواي دريم، حلو قوي. ندخل بقى عند الاكوا بتاعت الاطفال. بعتذر لو الفيديو كبير بس زي ما انتم شايفين بقى اجيب لكم التفاصيل كلها. دي الاكوا كده بتاعت الاطفال. برضو العمق بتاعها 30 سم، مش غويطه، حلوه الاطفال تبقى امان. وهنا النهر زي ما انا قلت لكم ان هو بيلف حوالين الاكوا كلها. يعني حتى الجزء ده 100 سم، مش غويط قوي. بس يفضل طبعا لو معاكم اطفال ان يكون شخص كبير راكب معاهم. نبدا بقى كده شويه بقى الدنيا كده تشتغل واصور لكم النهر باذن الله. بصوا ده النهر من تحت جميل جدا. في مناطق فيها زي شلالات كده، وفي مناطق السية ما فيهاش شمس، في مناطق برضه فيها شمس. فبراحتكم يعني، حابب يركبها الصبح او حابب يركبها وقت يكون الشمس فيه قليلة شوية. بس اليومين دول الحمد لله الجو حلو قوي حر. انا عايزة اوريكم برضه اللعبة دي، الجردل اللي فوق ده لما بيتملي بينزل ميه حلو قوي. ثواني كده. لا طلع ان هنا مشروبات بس، ما فيش اي وجبات في الاكوا كلها. ف اللي عايز بقى اي سناكس اكل او معاه اطفال يجيب لهم معاهم هو داخل.
بس هو مش هتحتاجوا حاجه، لان هو المواعيد الاكل بصراحه هنا كلها متقاربه جدا من بعضها، فتراتها طويله، مش الوقت مش قصير، فهو على قد المشروبات وكده هيبقى حلو جدا. هتشتغل بقى دلوقتي النهر وهنزل اصورها لكم. نشوف مع بعض بقى كده ركوب الامواج، اشوف اشتغلت ولا لا. هقول لكم الساعات بتاعتها، لان هي برضه انا قلت لكم هي بوقت معين. لسه هنشوف الساعات بتاعتها واقول لكم دلوقتي. هي بتشتغل من 11 ل 12 ساعة، وبعدين بتقفل، وبعدين بتشتغل من 3 ل 4 ساعة كمان، يعني هي بتشتغل في اليوم كله ساعتين. فلسه يا دوت ما اشتغلتش، اول ما تشتغل بقى انا هوريها لكم. فيديو النهارده خلص. اتمنى كده النهارده اكون جبت لكم كل الاكوا بتفاصيلها. المكان حلو جدا، الاكوا جميله ومبهجه وحلوه للاطفال، مناسبه يعني في كذا اكوا زي ما وريتكم ان هي مناسبه للسن الكبير والسن الصغير لغايه الطفل مثلا سن سنتين. موجود عادي جدا اكوا ليه تنفع له. فاتمنى كده النهارده الفيديو يكون حلو ان شاء الله، واستنوا الفيديوهات التانيه من الفندق. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش بقى في لايك وشير كومنت حلو. مع السلامه. في كمان هنا بار هوريهولكم كده، في مشروبات وسناكس موجوده طول هو انا لسه معرفتش بصراحه يبقى في سناكس اكل، بس هما بيقولوا لي فيه، بس انا ما شفتوش لسه. اللي انا شفته البار بتاع المشروبات والميه، طبعا طول الوقت شغال فري مشروبات، فري ميه طول اليوم عادي جدا. فهشوف لو لقيت ان هنا في مكان للسناكس هقولكم، بس هو انا لغايه الان ما شفتش اللي هو غير اللي موجود بس للمشروبات.